اهلا وسهلا ومرحبا، يصبحكم بالربح. اروحوا خاوتي ذاك نوريكم كاع واش راه عندنا matériel والاسعار، ونوريكم واش راه فيهم بالتدقيق اللي باه اللي يجي مرحبا به. هذا على واش يجي. هاي هذا الخريطات اللي عندنا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا ناس الخيرية. صح عندنا هذه فيها soubassement، السطحه ما فيهاش، هذه السطحه ما فيهاش. صح ذاك روح يا دراجي، روح افتح لي capot الله يفتح لي. هذه الله يبارك، هذه la base Accent، la base 2000 2000 2060 2006. اصبر افتح لي، راهي 17 carte grise. افتح تشوف النظرة فيها خيرات ربي. هذه 35 مليون، روح للقاشتي وما تلقاش عنده. فيها نقر، هاي هنا ماهيش لي ضار، هذه هنا ماهيش لي ضار. هنا زينين تقادقها كاع تينا من هي منا l'accident ما كانش منا. هاي والو موتور الله يبارك، فيها quatrième يطيح، فيها quatrième. هذه 85. هاي روح للسوق وحوس عليها ال Accent كيما هذه في الليطه هذه، حوس عليها عزم. وش حاضر الخريطات اللي عندنا واللي يشقى على جههم مرحبا به. 85 مفرشه دايرة لا وتمشي essence gaz. هاي هذه ال Accent، هاي نكملوا مع ال Accent. فيها soubassement، القصعه ما فيهاش الضرب هنا والو. شوفوا القصعه تاعها، القصعه تاعها ما فيهاش والو. قرعه الغاز 2021 2021. هاي هذه الاكس، اللي مهتم بالامر يعيطنا عليها. عندنا هذه 85، هذه فيها تقريب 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 فيها نتاع ياسر ال peinture، بصح الضرب كبير l'accident كذا فيها شوية هنا في العريسات. ها افتح هنا طاسوات، شوف هنا طاسوات الله يبارك، هذو تاع الدار d'origine تاع طاسوات. هذه راها Basclean، هذه راها Basclean 85 مليون، هذه راها ب 85. ثاني اللي مهتم بالامر يجيني مرحبا بالجميع. يا سهلة، اهلا وسهلا ومرحبا. هاي ثاني ما فيهاش قرصة، ما فيهاش accident، ثاني ما فيهاش ضربه في الماله، السبيغه فيها على برا. هاي هذه 85. هاي اللي مهتم بالامر جينا. صح عندنا هذه Compass، هذه فيها حزام، هذه فيها soubassement، السطحه ما فيهاش، هذه السطحه ما فيهاش صبيغه. روح تشوف، افتح تشوف، راه مسكرين واش؟ ايه هاتنا فتحات. هذه فيها soubassement. ايوا صح فتحت. هذه راه 17 carte grise. افتح ال capot ريش، هذه ال capot والسطحه ما فيهمش سبيق، لان قرات تاع فروها من هنا ماهوش ضارين. جبت السلك ذاك تاع هذا، فيها نقره ثاني هنا، ها هي نقره لهيه. هذه طالبين 125، هذه طالبين 125. ميكانيك 10 على 10. السلام عليكم. وعليكم السلام. صح عندنا هذه صبيغه فيها باب، هذه فيها صبيغه باب، هذا هاي فيها واحد شوية في المونطول هيه. هذه 115 وفيها مساعدة. هاي خيرة اللهم صل على الحبيب. السبيقه ما فيهاش، فيها الفروه، فيها النقر تاع الفروه الفوق في السطح، فيها هذا التخباشات. هاي اللي مهتم بالامر يجينا عليها. هذا راه عندنا هنا. ها وعندنا ال Accent هذه 2005، هذه مازال كان نشتروا لها ال feu rouge ولا نطلعوها. سومو شحال هذه؟ هذه مازال ما سموناش، هذه عندنا هذه ال Accent مازال ما سموناش. هاي ثاني اللي مهتم بالامر يعيط لنا عليها. هذه تقريبا راه ما فيهاش ال peinture ياسر، فيها قهوة خفيفة. اروح نروحوا من هيه. صح عندنا هذه ال Clio هذه ب 115 مليون، هذه فيها ال تاع البلاستيك، هذه la toute، هذه فيها، هذه كاع فيها هذه راه la toute. هذه عندنا هنا la toute فيها ال. افتح capot، افتح capot. خيرات قرعة الغاز la toute un quatre. فيها محرك un quatre، امورها كاع زينة الله يبارك، ضرب l'accident ما فيهاش ساكاش. هاي هذا راه عندنا هنا 115 مليون. صح عندنا هذه 2006. صندوق فيتري، تخدم كاع الخدمات، تخدم الصندوق وتخدم الفيتري. هذه la toute، هذه فيها كاع الزقايق ثاني، l'assister، الكاروات، centralisé، double مفتاح، امورها كاع تينا، صلاة النبي. فيها محرك la sept، السبيقه فيها حوايج على برا، الضرب العمدي، l'accident ما فيهاش. صح، هذا نروحو منا نشوفوا والو هنا دقادقها كاع زين، niveau ها زين، موتورها زين، batterie، كلش الله يبارك. صح، عندنا سيبر 5، 45 مليون، 86، هذه 45 مليون. شد هاك، هذه 45، مهتم بالامر جينا، موتور، باطا، suspension، صلاة النبي. ال peinture فيها النقين، هذه لها voile تاع نقاء. سكر سكر، خيرة الله يبارك. هذه هنا راهي عندنا في عين وسارة ولا الجلفة، اللي مهتم بالامر يعيط لنا عليها يجينا، مرحبا به. هاي série تاع رواد جديد، voile complet، voile الجديد، ما كاش mastic. عندنا هذه فيها raccord في l'arrière، وفيها قرصة في المالا، وفيها touche هنا، هاي touche هاي هنا، هاي باينه. وانت اللي علقت لي البارح، راني رديت لك، على كل حال راني رديت لك التعليق عليها. افتح افتح الكف، راني قلت لك واش فيها سبيقه، وراني قلناها قبل. المشكل انكم كاين بعض العباد ما يتفرجش الفيديو زين، وبعد يجي طول يقول لي ما قلتش فيها قرص. ها داخل كاع زين الله يبارك. هذه 115، هي raccord في l'arrière فقط، حاجة واحدة اخرى ما كاينش. la toute هذه اللي مهتم بالامر اجي. صح، عندنا هذه ثاني الناقة هذه، عندنا هذه الخريده ثانية الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. هذه طالبين فيها 220 مليون. هاي لاند روفر quatre-quatre، الزقايق، الندابات كل فيها. هذه اللي تخلع بها نسيبه. هاي صلاة النبي، هاي هذه اللي مهتم بالامر اجينا عليه. خير صبحت لاباس، خيرة الله بها. خريدة تاع واحد يقضي يصبح بها، هذه يشتريها للراعي يسرح بها، فيها محرك النوع الزين ذاك، سهلة بخي، صلاة النبي. اللي مهتم بالامر جينا 220 مليون بيته، واللي ما اللي شاقي يشقى على هذا واش كاين. السلام عليكم.